السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة كيف تصبح مليونير من اليوتيوب. النهاردة أنا هحكي لكم على خبرتي في الربح من اليوتيوب بعد مرور حوالي سنتين. أنا بعمل فيديوهات بمعدل تقريبا مرة كل أسبوع. طبعا انا مش متخصص في عمل المونتاج او الكاميرا بتاعتي تعتبر غالية او ميكروفوني غالي او لا. انا طبعا باعتباري طبيب، فانا هديكوا خبرتي، والكلام ده موجه لكل زملائي الاطباء او اللي عندهم عيادات او مراكز طبية او معامل. هديكوا فكرة بحكم خبرتي ايه اللي حصل معايا انا شخصيا. اولا احب الفت النظر ان هذا الموضوع ينطبق على كل الناس اللي بتشتغل فيديوهات يوتيوب. اليوتيوب فيه ميزة ممتازة جدا لو انت استغلتها كويس، فعلا هتحسن من دخلك كتير قوي قوي قوي. اولا هو منصة اعلانية، يعني انت بتوضح مجال تخصصك عن طريق الفيديوهات اللي انت بتقدمها في اليوتيوب. في ناس كتير ما كانتش تعرف ان انا متخصص في الامراض المعدية، وبالتالي ما عندهمش فكرة يعني ايه امراض معدية. يعني انا بعالج حمى التيفود، بعالج الحمى الملطية، بعالج حمى البحر الابيض المتوسط، بتابع حالات كورونا، الامراض المعدية الجنسية والغير جنسية. كل هذا الناس ما كانتش تعرف عني يعني ايه مجال التخصص في الامراض المعدية، يعني ايه استشاري بطنة. طب انت بتعرف تظبط السكر، بتعرف تعالج الضغط. الناس عايزة توضيح انت بتعرف تعمل ايه. طبعا ده ينطبق مش عليك بس كطبيب، لا، ده بينطبق على كل المجالات الأخرى. يعني لو انت مثلا في أي مجال ما، مثلا بتبيع موبايلات معينة وعايز تسوق لموبايل معين، أو لو انت مثلا بتشتغل أي مهنة، بتعمل مثلا منتج معين وليكن مثلا منتج غذائي فبتسوق له. اللي انا عايز اوضحه لك ان الربح المباشر من اليوتيوب ضعيف جدا جدا جدا. انت ما بتستفيدش كتير من اليوتيوب شخصيا او بنفسه، لكن انت بتستفيد اكتر واكتر واكتر في الدعاية لنفسك، وبالتالي الناس بتعرف انت ممكن تفيدهم بايه. ده بيحسن دخلك بطريقة غير مباشرة، وخصوصا انك انت لما بتعمل فيديو في مجالات حديثة. يعني انا باعتباري مثلا استشاري امراض معدية، فانا اساسا كل لما يطلع حاجة جديدة انا بقرا عنها وبفهمها كويس وبستفيد منها وبعمل فيديو عليها، وبالتالي ده بيديني انا شخصيا خبرة، وبيدي ايضا للمشاهد فكرة عن الموضوع. وبالتالي فانت بتستفيد بانك انت بتتطور علميا وبتزيد خبرتك في مجال تخصصك. ايضا ده بيفيدك بطريقة غير مباشرة في انك انت بتنشر الفيديو بتاعك في عدة منصات زي الانستجرام، زي تويتر، زي الفيسبوك. كل المنصات دي هي بتعمل لك دعاية سواء بطريقة مباشرة او غير مباشرة، فانت ايضا بتستفيد ماديا. طبعا كل ما كان خبرتك اكتر في عمل الفيديوهات بجودة عالية، بإضاءة كويسة، بمونتاج جيد، بصوت كويس، كل ما زاد الإقبال على فيديوهاتك. لكن اللي أنا عايز أقوله لك، مش شرط إنك أنت تبقى متخصص في عمل الفيديوهات، لا، أنت في مجال شغلك ممكن تعمل فيديوهات تفيد بيها المشاهد، وده هيطور من إمكانياتك فيما بعد، وفي نفس الوقت هيحسن دخلك جدا بطريقة غير مباشرة من شغلك، لأنك أنت بتبقى كل شوية عايز تعرف إيه الجديد في مجال عملك، في مجال تخصصك، ايا كان تخصصك. يعني لو انت مثلا اخصائي عظام، انت لو نشرت فيديوهات عن العمليات الحديثة
والناس استفادت منها، هتعرف انك انت بتعرف تعمل عمليات حديثة ودي هتفيدهم. ممكن انا كمشاهد ما كنتش اعرف انك انت بتعمل هذه العمليات. كذلك دكتور مثلا متخصص في جراحة الأوعية الدموية لما بيعمل فيديو ويقول لي والله انا ممكن احسن لك مثلا الدوالي، انا ممكن اعالج لك كذا، انا ما كنتش اعرف مثلا، انا كمشاهد ملياش في المجال الطبي، انا ما اعرفش. وبالتالي ده بيفيدك جدا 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 بطريقة غير مباشرة. ما تتوقعش ان اليوتيوب يديك فلوس مباشرة. لا، احنا ما بنعتمدش على اليوتيوب كأن هو وسيلة للربح المباشر. طبعا ده بيحصل في بعض الفيديوهات زي فيديوهات الرقص والغناء والحاجات دي، ممكن اليوتيوب يديك مبالغ كويسة محترمة تعيش عليها. لكن بالنسبة للمجالات العلمية أو المجالات الإنتاجية أو المجالات اللي هي فيها مجهود أو تعليمية، ما تعتمدش على إن اليوتيوب هيديك فلوس بطريقة مباشرة. أنت بتعتمد عليه إن هو وسيلة إعلانية ليك، بيوضح للمشاهد بتاعك تخصصك إيه، أنت تعرف تفيد المشاهد بتاعك في إيه بالظبط. وبالتالي هتبص تلاقي المكاسب تيجي بطريقة غير مباشرة وبتيجي بطريقة كويسة جدا. واخد بالك انت ازاي؟ وانت كمان بتستفيد زي ما قلت لك من الناحية العلمية بتاعتك، من ناحية الكفاءة بتاعتك. انت بتحدث نفسك باستمرار لانك انت مضطر ان انت تقرأ وتعرف اكتر. وبالتالي انا شايف بوجه عام ان اليوتيوب كوسيلة إعلانية ناجح جدا جدا بالنسبة لأي مجال، وبالتالي أنت ممكن تحقق الملايين فعلا ومكاسب كويسة جدا لو عرفت تستغله كويس. لكن هو كيوتيوب يديك فلوس بطريقة مباشرة، ما تعتمدش على هذا الموضوع، لأن هو اليوتيوب بيديك مبالغ ضئيلة جدا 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 ما تسويش المجهود اللي انت بتعمله. لكن زي ما قلت لك انت بتستفيد من اليوتيوب كمنصة اعلانية، وفي نفس الوقت بتاخد الفيديوهات ديت تنشرها على منصات اخرى زي الفيسبوك وتويتر وانستجرام، وده بيحقق لك انتشار. كنا زمان لما كنا بنفتح عيادة كنا بنحط يفط في الشوارع وكنا بنوزع كروت في الشوارع وكده. طالما ان بقى فيه دلوقتي يوتيوب، ده بيدي لك انتشار اقوى واسرع وعلى مساحات شاسعة. وبالتالي انا بنصح اي طبيب او اي متخصص في اي مجال ان هو يبتدي يعمل فيديوهات على اساس ان هو يعمل لنفسه يعني شهرة، وفي نفس الوقت ده هيحسن دخله جدا جدا. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.